السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم في كل بقاع الأرض بالخير والسرور. رمضان كريم عليكم يا رب. لايك وشير لهذا الفيديو. الحمد لله رب العالمين. أخيرا لابد من يوم معلوم تترد فيه المظالم، أبيض على كل مظلوم، أسود على كل ظالم. قررت لجنة الحكام اليوم بإيقاف البنا والحنفي بسبب عدم احتساب ضرب الجزاء وضعها على أيمن أشرف لصالح النادي الأهلي أو حسين الشحات، وعدم إعادة هذه اللقطة في المباراة على شاشات التلفزيون. تعالوا نتابعوا. واحد زملكاوي لكن محترم طلع وقال القرار، وهو الأستاذ هاني حتحوت. من ايام كانت مباراه الاهلي مع البنك الاهلي اللي انتهت بفوز البنك الاهلي على الاهلي 4-3 في الدوري المصري قبل فتره التوقف الدولي الحاليه. كانت القصه الاكثر جدلا هي هدف او ضربه جزاء طالب الاهلي باحتسابها لحسين الشحات بعد تصويبه ارتطمت في يد ايمن اشرف اللي كانت ايديه خارجه عن جسده، وبالتالي لما تبص على اللقطه تقول ضربه جزاء. للوهله الاولى ممكن اساسا تشك ان كان في تسلل على حسين الشحات في تمريره علي معلول، لكن لانتظار قرار الحكم القرار كان بضربه مرمى ما كانش بتسلل. والكاميرات جابت الكابتن البنا حكم الساحه وهو بيقول لحسين الشحات ان ايد ايمن اشرف كانت في ايديه، يعني ما فيش اي اشاره قدامنا بتقول ان القرار كان عباره عن تسلل. لكن في اليوم التالي بعدها كان تصريحات رسمية من الكابتن محمد فاروق نائب رئيس لجنة الحكام بيقول فيها بصورة منشورة للصحفيين والإعلاميين إن الكرة كانت عبارة عن تسلل وقت تمريرة علي معلول لحسين الشحات، وبسبب كده الهدف او ضربه الجزاء لم تحتسب. مبدئيا الصوره اللي انتشرت دي ما كانتش موجوده لنا كمشاهدين على الشاشه، وده الخطا البارز من جانب غرفة الفار اللي كان بيقودها الكابتن محمد الحنفي. في قرار دلوقتي داخل لجنة الحكام بإيقاف الثنائي الكابتن محمود البنا والكابتن محمد الحنفي، حكم الساحة وحكم الفيديو. الخطأ الواضح بالنسبة لنا هو عدم نشر الصورة، لأن الجدل كله قائم. الصورة اللي هي بتاعت إن الكرة أوفسايد، والله أعلم هي أوفسايد ولا مش أوفسايد، لكن الصورة اللي نشروها لنا بتقول إن هي أوفسايد. لكن ليه ما زعتش على الشاشه؟ ده الخطا الواضح دلوقتي. انما اللجنه بحسب معلوماتنا بتقرر ايقاف الكابتن البنا 3 أسابيع بعد استئناف الدوري لسه يوم 30 مارس، وايقاف الكابتن محمد الحنفي لاجل غير مسمى، ده طبقا لما ورد الينا، وان كان الثنائي لم يتم ابلاغه بهذا القرار حتى هذه اللحظه. في الزمالك رجع للتدريبات مره ثانيه بعد 35 يوم، مش على مستوى الغياب عن التدريبات، عن الملعب بتاع الزمالك اللي هو في داخل نادي الزمالك، اللي كان تضررت ارضيته من ساعه الانتخابات اللي اجريت عليه في شهر اكتوبر الماضي. ملعب عبد اللطيف ابو رجيله رممت النجيله بتاعته، تم تسويه ارض الملعب، اخفيت الحفر الطينيه اللي كانت ظهرت في عده مناطق بالملعب، وتحت قياده جوزيه جوميز اللي النهارده غاب عن تدريباته عبد الله السعيد ومحمد صبحي بسبب ان هم لسه راجعين النهارده من المملكه العربيه السعوديه لاداء مناسك العمره بالنسبه للاول، والثاني بسبب نزله البرد اللي وافق الجهاز الفني على منحهما الغياب. بينما اعلن الزمالك عن اصابه محمد اشرف رؤى بشد في العضله الخلفيه، في الوقت اللي تطورات إصابة إبراهيم نداي إن هي لسه بيواصل تنفيذ البرنامج التأهيلي الموضوع ليه في الفترة الحالية. شروط الزمالك للتعاقد مع مهاجم أجنبي جديد هي إنه بيدرسوا أفضل السير الذاتية للاعبين ومقاطع الفيديو، وشرطهم إنه ما يزيدش المهاجم اللي جاي عن 23 سنة عشان يكون مفيد للفريق ويتم الاستفادة منه مستقبلا. أما جلسة حسين لبيب وأحمد سليمان مع حفظ الألقاب رئيس النادي والمشرف على الكرة مع جوزيه جوميز إنه لا حساب بالقطعة وإن الدوري ما زال في الملعب، وده اللي قالوه لجوزيه جوميز اللي بالمناسبة فيه تحسن في أداء الزمالك نسبيا، وإن كان لسه الناس مستنية النتائج الأكتر. والراجل قالها صريحة، الصفقات اللي موجودة في الفريق مش أنا اللي أشرفت على وجودها. أما الأهلي أخيرا فأقول لكم إنه أبو علي وسام هيبقى إن شاء الله جاهز، اقترابه جدا من اللحاق بمواجهة الذهاب أمام سيمبا التنزاني في لقاء الذهاب يوم 29، في تفاؤل كبير إنه يلحق. أما ياسر إبراهيم ففي صعوبة واضحة في إنه يلحق مباراة الذهاب في الوقت اللي بيتم تجهيز حسين الشحات للحاق بالمواجهة اللي هيقودها ذهابا تحكيميا الجنوب أفريقي توم أبونجيل، وإيابا التشادي الحجي محمد
الله. القندوسي مبروك انضم إلى قائمة المنتخب الجزائري في أول قائمة لفلاديمير بيتكوفيتش في معسكر جنوب أفريقيا اللي هيلعبوا فيه ماتشين وديين، واحد قدام جنوب أفريقيا والتاني قدام بوليفيا. تألق مع سيراميك كليوباترا المعار إليه من الأهلي أدى إلى انضمامه أخيرا للمنتخب الجزائري لأول مرة. سلامات لأحمد أيمن منصور المدافع اللي تعرض لإصابة بقطع في الرباط الصليبي في مباراة زد، تاني صليبي بعد صليبي كان جاله في 2017 في نهائي كاس مصر قدام الأهلي. أما الإسماعيلي أخيرا فيسابق الزمن لتسديد 64,000 دولار للمحكمة الرياضية نظير الاستئناف على قصة فراس شواط اللي محكوم له ب 903,000 دولار إلى جانب 5% فوائد مستحقة. فمهم جدا أن يسدد الإسماعيلي ال 64,000 دولار سريعا. النهاردة ريال مدريد كسب أوساسونا ووصل الصدارة، فالفارق وصل ل10 نقاط بينه وبين جيرونا اللي خسر النهارده بهدف دون مقابل، لكن رباعيه ريال مدريد بتوسع الفارق على القمه في الوقت اللي بايرن ميونخ طبعا ريال مدريد هيلعب مع مانشستر سيتي في دوري ابطال اوروبا، بايرن هيلعب مع ارسنال في دوري الابطال. كسب بايرن النهارده دارمشتات بنتيجه 5-2 بينما فاز مانشستر سيتي في كأس الاتحاد الانجليزي النهارده بهدفين دون مقابل وارتقى الى نصف النهائي. وهنشوف بكره ايه اللي هيحصل، هل ليفربول ولا مانشستر يونايتد اللي هيلحق بيه. في نهاية الفيديو لا أملك إلا أن أقول لكم دمتم في رعاية الله وأمنه. أشكركم على حسن المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.